مارشميلو وشنو العلاقه ديالو بالكحبه؟ اجي نقول لكم. عارفين ان مارشميلو كيقدر يحيد لك الكحبه ولا الكحه بالعربيه. مارشميلو يمكن لك تاكليه في الليل الا جاتك الكحبه وما بغاش تمشي منك، وبالتجربه كوليه وما غتبقايش تكحبي في الليل. غتولي خلينا ناخذ سيرو د الكحبه. تقدر تشدك الكحبه في الليل وما عندكش الدواء ديال الكحبه، او تقدري تكوني حامل وممنوع عليك انك تشربي اي دواء. كنصحك بهادي وردي اي الخبر. شكون اللي مجرب فيكم مارشميلو الكحبه؟